الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد بعدد من صلى وصام وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد بعدد من قال وقام وصل كذلك على جميع الانبياء والمرسلين وعلى الملائكه المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على افضل الصحابه بالتابعين امير المؤمنين ابو بكر الصديق وعلى قصي المنبر والمحراب الناجد بالصدق والثواب امير المؤمنين عمر بن الخطاب وعلى جامع القران والايمان باب الحياء والايمان امير المؤمنين عثمان بن عفان وعلى اسد الله الغالب امير المؤمنين علي بن ابي طالب وعلى الامامين الامامين ابي محمد بن الحسن وابي عبد الله الحسين وعلى سته الباقيه الراشده المبشره رضوان الله تعالى عليهم اجمعين اللهم في اصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا فمن احبهم فبحبي احبهم ومن افزهم فببغضي افزهم وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولسائرنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اعلى ما